البنات غادي نوريكم كيفاش ترسموا جلابه deux pièces صيفيه، كيفاش تاخذوا العبار. هانتوما بسم الله كنبدا هنايا بالطوق. غادي ناخذ العبار اللي غادي نرسم، غنشد من هنا لهنايا باش نبدا الرشيم. هانتوما البنات غادي نحسب 15 سنتيم. هي البنات عبراها، انا غادي نوري لكم في الفيديو كيفاش الطريقة د الرشيم. عاد تنحط الرشمه. غيجي لكم فحال هكا البنات.